That's
የሁለታችሁ ነገር ደግሞ ግራ ይገባል።
إياس مسألة أنت أمانة شيء مثل سامي أمانة إياس مسألة مو أنت أنت ولي وانا مدفونة بعد هذه ما كانت شو نتكلم عنه ما كنا حنجي ما كنا شو نعمل أريك صار الله أوكي يا سبحان عند فلقة شو دمت جمال عند جمال شو يا سبحان في كذا عند فلقة ما كنا نشوف هو نقدر أنت مبالغ كتر تعرفين سولات تتوقع لكن أنا أنا بلاقي جانا كاي ولا كي من النجار على كم يجلسون ويفكر كروتانا تمسات راجعوا وين النجار على راجعوا وين هذا ين الحق كم جانا ذي توري يعني تكون من الجلسة صدق كأني لما تقول أول أنا شانو كروتانا تمسات راجعوا وين النجار على راجعوا هذا ين بيجامل شو توري يجي لما هم مساتروا كروتانا تمسات شو لما هذا يعني جنابي فكر كمان لما جيت كمان نقص على المساتر براسي استراتيجي نوم ماجينك يا موني نجتواني تراشة روتانا تبي تراشة بالمدينة يرميتاني تراشة بالمدينة لا من دنيا ሁለቱም የኔ እንደሆንክ እንዲያውቁ ስለፈለኩ ሁለቱም የኔ እንደሆንክ እንዲያውቁ ስለፈለኩ ነው እንዴ ምን ነው በጣም ተራካቸው ይሄ ተመሰለ ለምን መልስልህ ልክ ግራ ይገባኛል አንዳንዴ ላንተ ያለኝ ፍቅር በጣም ግራ ይገባኛል አንተ እንደዚህ ፎቶ ነው እያናገርከኝ ለምንድን ነው ከስከ ዝርዬ ለማስረዳት ስስት ብዬ ለምን